لفظنا كلمتين. حرف ال صوته ال ثقيل، وحرف الاي صوته اي لاي. حرف البي صوته ب لايب. حرف الار صوته ر ار ساكن ر لايبر. حرف الاي صوته فتحة اي لايبر لايبر. حرف الار صوته ايضا صوت ار ساكن لايبر. حرف الواي صوته اي ياء ممتدة قصيرة library library. اثنين عندنا آرات ساكنة فنفتح فم بالتدريج شفتان library library library. حرف ال صوته ال ثقيل حرف الاي صوته ا طويل عميق لا. حرف البي صوته ب lab. حرف الاو صامت. حرف الار صوته ار ساكن labor. حرف الاي صوته شواء قصيرة جدا labor labor. حرف التي صوته ت. حرف الاو صوته الضم طويل مع ابراز شفتان او. حرف الار صوته ر or laboratory. حرف الواي صوته ياء ممتدة اي laboratory laboratory. مقارنة سريعة بين لفظ الكلمتين library laboratory حتى نتعرف على الأصوات اللي توصلنا لللفظ الاحترافي الصحيح تماما ضمن الكورس مالتنا على اليوتيوب. رابط القناة موجود بالبال مال هذا الحساب تيك توك، أو نكتب ببحث اليوتيوب سرمد إنجليش. أهلا وسهلا.